اهلا وسهلا الحبايب ديالي، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير ومع فيديو جديد. هذيك اختي اللي التصويره الاولى الدخلة ديال باب الدار ديالي اللي بيني وبين الجاره اللي en face معايا. صراحة انا وياها معاونين على قدام الباب، مزوقين بهذاك الشيء، وباقي ان شاء الله غنديروا محبقات، باقي غنديروا بزاف ديال الحوايج. المهم الحبايب ديالي، بديت معكم الصباح نقولوا بسم الله على بركة الله ونبداو النهار ديالنا ان شاء الله يكون حسن من الايام اللي دازت. هنا بيت النعاس راني ضربت عليه بواحد التخميله ديال القلب، كذبش عليكم اخوتي، التخميله الكبيرة ما عندي ما نصور لكم فيها. ملي كتهزي الناموسيه وعارفوا شنو كتلقاو تحت منها، اي حاجة مجليه كتلقاها تحت الناموسيه، تقشيره، غلاقه صوبيره، اي حاجة طيح لك على الدماغ كتلقاها تحت ديك الناموسيه. الا حاجة وحده اللي ما كنلقاش تحت الناموسيه عندي هما الفلوس، راه ما يمكنش الفلوس اللي ما كنلقاش اختي من روينه وتماره كنلقى. اي والله يعطينا غير الصحة والسلامة، كلشي ان شاء الله نصاوبوه. اللي درناها اليوم هي هذه، كل ما لحقناهاش راه ايام الله طويلة. هنا صافي كيف ما قلت لكم la valise اللي تما محطوطة راها خاوية ممسوحة، المانطات مشمشين، كلشي على حقه وطريقه. هذاك الكليسه راني حيدت لها الطلامط ديالها، صبنتهم ليها، ضربت عليها بواحد السوسه ما نعاودلكمش. انا غا بوحدي، انا مع تماره صافي حطيتها معاهم. وكيف ما كتشوفوا هاد الزرابي اللي كنت déjà صبنت معاكم باقيين اختي كياخذوا حقهم في الشمس، ما يمكنش نهبطهم لما يعني تشمسوا مزيان. هادو الطلمطات راهم نشفوا، صبنتهم بكري ونشرتهم باش نعاود نلمط بهم. هنا هذه اختي راه الدورة الاولى اللي يلاه قلت فيها بسم الله على بركة الله، والدوره الثانية لا غطلع اختي، ولكن الشميشه كانت كتحمق. هنا راني هابطة اختي في الدروج ديال الدار عندنا، صراحة عندنا meuble زوين، عندنا meuble نقي. هاد السطوله ديال الماء اللي كتشوفوا في الدروج البنات، اليوم الاثنين كتجي عندنا femme de ménage كتسيق الدروج، وما نقيين صراحة، ولكن ضروري من داك ال ménage هي كتجي كتنقي لنا هكا الدروج، الله يجازيها بخير، صراحة نافعانا بزاف بزاف. هذه الدخلة ديال باب الدار ديالي انا والجاره اللي en face معايا محلقين عليها. المهم داكشي متواضع، ولكن يعني بنادم ملي كيوقف هنا كيحس بالتغيير، يعني ماشي غير حيط ابيض وبيبان العود. صافي هنا ان شاء الله غادي نقولوا بسم الله وغادي نبداو اختي في دوك المعينات غير ديال الفطور والطاجين ديال العشاء اختي ديال البارح. اختي كاين شي ساعات اللي كتوقف عندك كي تنقولوا اللقانه وال moral. علاش البارح ما غسلتش دوك الطويجين وداك الشيء؟ حقاش نط سخنت ال chauffe-eau مزيان لدرجة ان الدخل ديال ال chauffe-eau عندي راه ما تشوفيش شكون اللي حداك بالضبابه. ودخلت فركت وليداتي، كان الحد فركت وليداتي مزيان ودوشت حتى انا واحد الحمام درناه مع قولوا 10:30 حتى شي 12 عاد حبسنا هذا الحمام هذا. ولكن عرفتوا شنو راه ما نعاود لكمش، عافاكم. بالنسبة للمونتاج الصوت ديال بنتي ناريمان ضروري ما خاصو يكون حاضر، ما عندي فين نتخبى، ما عندي فين نتخزن والو. الوقيته اللي كنت غتنعس وغنمونطي كان عندي ما يتقضى، donc ما مونطيتش في داك الوقيته. ودابا ما نعاود لكمش، انا كنهرب للكوزينه كتبعني، راه كنمونطي واقفة، ندخل للبيت نعس كتبعني. والله يخليهم لينا والله يسمح لنا من حق الوالدين، ماشي ساهله باش تكبري وليدات، صعيب بزاف، صعيب بزاف. زعما الامهات اللي والدين 6 7 برافو عليكم والله. زعما الله يجعل اي ام ربات وليداتها تربيه صالحه الله يجعل لها بيت في الجنة والله. وهذا هذه احسن يعني خلاص عند الام. ايوا صافي. المهم هنايا راني غنكمل هاد المعينات هادو وغنبداو اختي في الغديوه ديالنا. صراحة ملي كنت كندوش البارح بزاف ديال الحوايج لقيتهم عندي ناقصين ديال العناية يعني العناية بيا انا، يعني بالجسم وداك الشيء، بزاف ديال الحوايج لقيتهم ناقصين صراحة. دابا عاد غادي نهبط باش غادي نتقدى شحال من الحوايج. حدايا غير قريب غير بيني وبين هاد mini super، غير واحد appartement عمارة زعما. غنهبط نتقدى شي حويجات من عنده دابا ان شاء الله. درت لكم عنده واحد الفيديو خفيف ظريف والله. الا شحال من حاجة لقيتها ناقصاني في الدار، بحال داك ال protège، بحال المهم بحال الصابون ديال الطوس لبنتي ناريمان. واخا عندي gel douche، واخا كنغسلها بديك la gamme مع خوها، ولكن صابونه ديال الطوس ضروري ما كتكون عندي. راكم عارفين الا هكا طابات ولا شي حاجة من الوضوء ضروري من الصابونه ديال الطوس. وانا بحال ناقصيني شحال من حاجة لقيتها ناقصاني. عيطت لراجلي قلت له شوف غنهبط نتقدى شي حاجة من هريكم، سميتو هريكم هاد البلاصة اللي غندخل ليها. قال لي خلي غير واحد شوية وغادي نجي، وقيت الغدا. قال لي غير شوية وغادي نجي ونتلاقاو تما وخذي داكشي اللي خاصك. وبيني وبينكم انا داك الفلوس باش كنت هابطة ما كانتش غتكفيني، حيت اختي اللي شافتها غنو بغات منو اللي شتيها. شوف سبحان الله العظيم، ما كذبوش اللي قالوا الوالدين، راه ملي كنشوفوا شي حاجة كتعجبنا. ليكم، كنسبقوكم نتوما الاولين، اقسم بالله بصح. une fois هبطت لهداك la cave فين دايرين داكشي ديال les produits وديال الاخر، اول حاجة تفكرت الشيتات السينيال ديال السلطان ولدي ولات كضرو بحال قلت ما عرفتش واش هي، راه كيقول لك غير من شهر لشهر تبدليها، mais انا تقريبا شهرين هذه وهي عنده بحال ولات كتضرو. غير وقفت وانا نقول له شوف خذ لهم الشيتات بجوجهم، وضروري ما ناخذهم بجوجهم. علاش؟ لان تا ناريمان تبارك الله ولات كتعرف ما كاينش الضحك، زعما هذاك الشيء ديال الدرقي عليه والو ما شاء الله، زعما كاين هذا حقه فيه وهذا حقها فيها حتى هي، يعني ما كاينش. المهم هنايا غادي ندير غير شوية ديال la dinde مع بصيله وشوية الربيع هكا مشرمل في المقيله، على ود كانت 12 تقريبا دابا وتعطلت شوية في الغداء، وعاد خاصني نهبط، يعني عندي ما يتقبل تحت، donc ما عنديش الوقت باش غنسد على الكوكوط ولا غندير الطاجين. شتي حتى الكوكوط كتنفع، mais الطاجين اختي راه كيبغي الوقت وكيبغي طيبي على المهل، وانا هذاك الوقت ديال المهل راه ما عنديش. ملي كتفيقي وانتي كتجري وانتي كتجري وانتي كتقلبي، ولكن راه هذه هي سنة الحياة. كنقول دائما يا ربي تعطينا غير الصحة والسلامة والرزيق باش نكونوا مع هاد الوليدات هادو. صافي غادي نصاوب غير هاد الشرموله كيف ما قلت لكم، وغندير الفريت، ضروري من الفريت صراحة. البطاطا ديال الفريت دابا ولات زوينة، عرفتوا ملي كنقليها كتجي كتحمق بحال ديال الزنقة. بطاطا زوينة نقيتها تقريبا بشي ساعة قبل، وقطعتها وخليتها في الشبيكه ديالتها على ود باش يعني تقطر مزيان، عاد نقلها هي كيف قد ما كانت ناشفة يعني من الماء، وقليتها كتجي غزاله وكتجي طرية وكتجي ناشفة من الزيت، ما كتهزش الزيت بزاف. صافي دابا غادي ان شاء الله نشعل بعدا على هاد المقيله. هنا ملي غنشعل على المقيله عاد غنمشي نسيق بالزربه الكوزينة، بقات لي غير الكوزينة والبالكون هما اللي بقاو ليا، المهم دغيا زربت عليهم، حيت انا تقريبا كنسيق كل يومين 3 ايام خاصني نسيق. هاد ال vice ديال التسياق دخل ليا في المخ ديالي، يعني ضروري ما نسيق. هنا هاد الشلاضه هادي درتها صراحة، درتها كاع ما كلاوها والله ما كلاوها هاد الشلاضه هادي، ما لحقوهاش كاع، غير الفريت، حيت درت الفريت شوية زايد، غير الفريت وداك المقيله ديال la dinde. وما ننساوش اختي salade fruits ضروري ضروري منها. انا غير كنبغي ن partager معكم الحويجات اللي كندير وكن partager هم معكم وانا فرحانة، وشكرا لكم بزاف. في اي فيديو غنشكركم، واخا نبقى نشكركم ما غنوفيش. شكرا لكم بزاف على التتبع ديالكم، على الدعم ديالكم، والله شكرا لكم بزاف. من بعد الغيبة ديال عامين انا قلت ما ملي غنبدا ن partager يمكن ما يتفرج فيا حتى شي واحد كاع، ولا غير واحد ولا جوج، mais الحمد لله. اكيد ملي كتعطي ربي تيعطيك، هذه يكون على يقين، والانسان ملي كيخدم ربي ما كيخيبوش الحمد لله. المهم دابا غادي ان شاء الله ندير البطاطا ديالتي، غادي نقيها. الفريت كيحماقوا عليها، عرفتوا خاصكم تعرفوا واحد القضية عندي انا في الدار، ما يمكنش ملي كيجي عندنا شي ضيف كيبقى يستغرب الامر. المناضه والفريت في العشاء والغدا، في العشاء والغدا، راه واخا كندير طاجين واخا ندير اي حاجة ضروري ما خاصني ندير الفريت، راه كيتسطاو عليها شكون؟ راجلي وولدي والمناضه. ما يمكنش المناضه انا ما بقيتش كنحملها دابا. انا المناضه ملي كنمشي عند شي حد وكنقول ليه ما تخوي ليا ما نخوي لك، طلعت ليا في صحتي، ما يمكنش. راه كيشربوا المناضه بواحد الطريقة راه ما يمكنش. راه كنقول له وخاصكم تعرفوا راه كضر المعدة، وكنقول له راه المعدة كضر زعما واش والو. شي ياكل شي تقدري ديري طاجين شوية حار، تقدري ديري شي طواجين يكون حار يضروه في المعدة، الحار هو عنده منو مشكل. ولكن الا طيبتي الفريت والمناضه هو ما كضروش في المعدة. قلت لي ما عمرني شفت بحالك، يعني المناضه والفريت راه هما المعدة و surtout المصران كاع. المهم صافي دابا عيط ليا راجلي قال لي هبطي انا لتحت. هنا هبطت اختي لهاد الهريكوم هذا، كاينين فيه ثلاثة ديال les étages. كاين l'étage الاول الفوقاني فيه المواعن، الوسطاني فيه التموين، نريمان خلينا ندوي ماما، وفيه الطبق اللي في la cave فيه هادشي ديال les produits. صراحة زوين والاثمنه زوينين زوينين بزاف. شوفوا انا كن monter وكندور، قلت لكم انا كن monter وكن monter واقفة ونريمان تابعاني، بغيت غنهرب فين غنمشي ما عرفت. المهم خديت lingettes، كان خاصها lingettes، كناخذها ديال دلع، راه ما كنديروش ليها يعني يوميا، لا غير في حاله ما. نريمان سيري سيري تسخري ماما، سيري سيري الكوزينة جيبي لي هذيك، سيري يلا سيري ماما، دي جمعي هادشي في السليله، جمعي هادشي كامل في السليله هاك. يلا لابسه الصنداله كبر منها، راه غتسمعوا حتى الصوت ديال الصنداله وتابعاني. خديت قلت لكم lingettes، خديت ما عرفتش شنو دوزت كاع. هنا الصابونات اللي خديت، الصابونه ديال الطوس للنريمان والصابونه ديال دوف. خديت صابونه ديال دوف، داك الشيب ديك الزرقاء ال bleu marine. ديك ال bleu marine هي اللي كندير لوجهي اختي، كتوافقني هذه، كتوافقني زوينة وكتجي لي مع البشرة ديالتي. وخديت حقا داك الكنينيكس كيدير شي 10 دراهم، فيه تبارك الله يعني فيه بزاف. هنا ال face هذا حتى في la cave دايرين فيه هادشي ديال الزواق ديال الورد وداك الشيء، مع داك الشيء الماعن انا كاع ما بقى كيغرني، ما عرفتش صافي. الوقيته اللي كنت دايرة داكشي ديال 5 دراهم وديال الماعن تما فين انا عمرت كوزينتي صافي، بحال داكشي طلع ليا في راسي. واخا كنشوفو ملي كتدخلي شي domaine كتخدمي فيه كتولي كي تنقولوا كتولي شطيريه ولا كتولي كتفهمي في كلشي. وهاد القضية انا بيني وبينكم خايبة والله. من الاحسن تكوني بحال اي مراة عادية، ما خدمات في مواعن، ما خدمات في les produits، هادشي كلشي كنت كنبيع فحال هادشي هذا، عارفه الاثمنه فهمتوا. الا زاد عليا شي واحد غير كنقول قولبني، مع العلم راه يعني في نفس ال domaine donc خاصني نقدر، ولكن واخا هكا كنبقى نقول قولبني وهذا. ولكن الله يكون حسن العوان، غير transport وتماره وكتديبلاصاي وتلقاي السلعة اللي بغيتي ولا ما تلقايش، الله يصاوب وصافي. المهم دابا هنا ان شاء الله غادي نشوف مع شنو خديت. المهم داكشي اللي خديت راه درتو في الشبيكه. هذا الزوج اختي كان معايا، انا زعما درت لكم هكا رجليا هابطة غير بالبيجامه، لحقاش راه كاين غير تحت ما كاينش بعيد عليا زعما. هنا هاد الشيتات خديتهم للوليدات، خديت ليهم جوج وخديت ليهم صينيال ديال هاد ال fraise زويون صراحة، كي هذا كيوافق سلطان ولدي. و gel douche هذاك الكحل زوين، ولكن خديته بحال اللي بقيت كنقول نهز ما نهز ما نهز، ويقول لي راجل صافي دابا غير هزي زعما باش ما تطلعيش اختي للدرج. بقى يقول لي ولا كان خاصني نجيبو، وملي كيشوفني حطيت يدي على شي حاجة وبقيت كنديها ونجيبها صافي كيقول لي غا خذي اختي، واخا ما نستعملوهاش زعما غا خذيها. خديت حتى papier hygiénique ال paquet الكبيرة، خديت papier cuisine. بالنسبة les produits déjà كانوا عندي، خديت liquide ديال اليدين عندي، ماشي ما عنديش، ولكن ريحتهم كيقول لي راجل، كيقول لي هاد ال liquide اللي عندنا كيخليو يديك ما عرفتش بحال مغسولينش يعني مزطين. دابا اختي غنطلع la caisse، اختي نطلع la caisse. انا ما كنتش عوانة نجي ناخذ داكشي كامل، والله يخلي لي اختي مول الدار ويطول لي في العمر ويشد لي في صحيحته ويخلي لي وليداتو. هنا شوفوا سلطان ولدي شنو دار، جازو وقت داك الصينيال والشيتات ديالهم في البليصه ديالته، les produits ديالي خليتهم.